البنات كومون سافا كي داز نهاركم بخير الحمد لله. اليوم بغيت نهضر لكم على لي زافت باسكو خوكا نوط لافت هادي هنايا. شنو هما لي زافت اللي كتسمى لافتوز ولا لاستوماتيتافتوز؟ هو ملي تيكون عندك ان ديكولمون ديال لا ميوكوز اللي كتكون عندك في البنات كومون سافا كي داز نهاركم بخير الحمد لله. اليوم بغيت نهضر لكم على لي زافت باسكو خوكا نوط لافت هادي هنايا. شنو هما لي زافت اللي كتسمى لافتوز ولا لاستوماتيتافتوز؟ هو ملي تيكون عندك ان ديكولمون ديال لا ميوكوز اللي كتكون عندك في كدير ليه كتعضو حتى هو، دونك كدير لا فازو كونستريكسيون هو من العرق ديالك اللي كيدوز الدم تيكونستريكتور هكا يجي تسير، ولا كزيرو لا فازو ديلاتاسيون ملي كيترخي باش انه يتحل ما سيدي. دونك ملي كدير لا فازو كونستريكسيون الدم ما تيبقاش يدوز، داك لا ميوكوز يعني ديالك اللي عندك يعني تقدر تدوز ليه الدم. تقدر تدوز الدم شنو كاين؟ الدم فيه الاكسجين يعني الحياه، دونك شنو كتموت ديك تماك، دونك تلقى لك اون ألسيراسيون اي كيوقع لك لا نيكروز اي كتجيك هاد القضيه هادي اللي خصك خصكم تعرفوا انه دي فوا يجي باغ دي كوز كي سون تروماتيك. يعني هاد اللعيبه ديال العضه، ولا شي واحد مثلا كنتي دايز خشي عليك واحد الكلاكه بحال هكايا، ولا عندك مثلا لي باغ وقاسولك، ولا مثلا مجوج مع شي مرا اللي هي هماجيه ولا تقدر تحيد لك داك الشلقومات اللي عندك دير لك واحد لافطوز اللي هي تماك، ولا تيكونوا دي كوز واحد اخرين بحال مثلا الناس اللي حبسوا الكارو، اللي تياخذوا عندهم دي كارونس في مثلا في الزنك ولا في دي فيتامين، ولا الناس اللي عندهم جو سي با موا لو ستريس، الناس اللي عندهم لا فاتيك، الناس اللي عندهم دي بروبليم ديجيستيف يديروا دي غوفلو، داك الغوفلو يديروا مشاكل تماك. بغيف الا شفتهم كيجيوكم بزاف اكثر من 2-3 المرات في العام، خصكم تعرفوا بان كاينين اسباب اخرى، واحد الامراض الاخرى اللي يقدروا هما يعلنوا علينا هاد الامراض بهاد لي زافت هادو. دونك نتمنى ان تيكون استفدتوا منه وتهلاو في راسكم وتبارك الله عليكم والله يحفظكم، وانا كنموت عليكم. شنو كنموت عليك، وشنو كنحماق. اش يكون سمعت هاد الليله هادي. كنموت عليكم. دابا هادشي غادي نقول لكم فريمون سي سيريو كيخرج ليا من قلبي. دايوغ اي هضره كنقولها لكم، اي حوار، اي فيديو، اي مره تلاقيتو معايا ولا هضرتو ولا كنا هكا اترافيغ ان ايكرون، اي حاجه كنقولها من قلبي و جو لو بونس. راكم تعرفوا هذه اي فريمون دو جور اون جور وليت كنحس بواحد القضيه في شكل غنشاركها معكم. وليت كنحس باننا واخا حنا بعاد وما كنتشوفوه، جو سي كو اننا عندنا شي حاجه اون ليزون بيناتنا. وحق الله دابا ملي كنكون كنهضر بحال هكا جو سي كو انكم ما كتحسوا بيا، وبحال وليتو عزاز عليا. ما المشكل والله لا، واخا ما كنعرفكمش كاملين والله لا عزاز عليا. جو سي كو قلبكم زوين، وحق الله جو سي كو قلبكم زوين، وجو سي كو بعدا نتوما اللي داخلين عندي متبانين، جو سي كو فوزيت دو بون بيرسون. سير الله يعطيكم ما تمنيتو في الدنيا هادي، قولوا امين امين امين. حتى كنت غادي نمشي ونقول ويلي خليت خوتي بلا نصائح باش يعرف واحد الصراحه. قريت واحد الميساج قالت لي خويا دكتور، قالت لي خويا ودكتور عفا كيفاش نديروا لي جاونا هاد لي زافت نداويهم. وحده قالت لي شنو هو الفرق ما بين لي زافت وليغبيس. الوغ ليغبيس ديجا خصكم تعرفوا بان سي ان فيروس، دونك لو فيروس كيجي سورتو بس لابيال يعني في الفيما ديالكم، اللي داك لو فيروس كيجي و تيتانستالا مي كتكون تا هو سيغتانمون لا فاتيغ ولا كو دو سولي ولا دي سبور انتونس ولا كانت اون ايمونو ديبرسيون شي ديابيتيك ولا الناس اللي عندهم دي مالادي كونسيروز. دونك تيخرج بحال ان بورجون، بحال ان بوكي دو بحال هكا تيخرج هنا تطرطق لك السخانه، هي ديك السخانه كنعطيوها السخانه. هذا سي لولسير اللي تيكاين على الانتيريور، هذا كتسمى لافت، فهمتيني. هذا اللافت هذا كيفاش نديرو له جاونا باش نهبطوا علينا. بروميير دي شوز ليجيان، الفويمه ديالكم تكون مزيانه. بور صا قبل قلت لكم سير عند خونا وخذوا اللعيبات مزيانين، ولا خذوا دي باند بوش اللي هما مزيانين، والشتات السنه اللي تكون سوبل باش انكم تكونوا تقدروا ما تجرحوش الفويمه ديالكم. ثاني حاجه خصكم تعرفوا بان الا جاتكم ما قدرتوش كيفاش ديروا، شتو الكلاصون طبط كلاصون، دونك قلت لكم ديك البروديه غادي تعاودكم. ثالث حاجه انا الصراحه اللي كنستعملها وتجيني فهمتيني فينكم، كنشد البيكربونات دو سود. فاش تمشي للفارماسيان بيكربونات دو سود خنشك تي 6 درهم، كتشد معلقه ولا جوج كديرها في شي شويه ديال الماء. ايوا ديك parce que il faut éviter l'acidité. كتهبط لك هي لاسيديتي وكطلع لك لو كوتي الكانا. ديك البيكربونات دو سود اللي كديروها نتوما العيالات في الكيكات ولا في ديك السبيبيوات، دونك تضربوها وغادي تولي لكم بحال تقولوا لو بي اش اللي هو ديال الفم ديالكم تيولي الكالون، دونك كتساعدكم. بيان ايفيدامون كاينين دي تريتمون كتاخذوا ديال لا دولور، باراسيتامول كتاخذوها باش تهبطوا ديك لا دولور ديالكم. تيفيتيو لو كافي، تيفيتو كاع الماكله اللي هي اسيد بحال دابا المطيشه وديك المسائل كامله. شنو عاوتاني كاينين دي فوا تيعاودوا دي تريتمون واحد اخرين ما تمشيوش تاخذوهم، ما تعطيوش الطريف ديالكم دي كورتيكويد انفلاماتوار كلشي سين كيلكو فوا تو سا. المهم كيسكو جو بو فو كونسيي اونكور بور لي
نزيد ما قلت لكم بالنسبه للناس اللي فيهم النميمه بزاف كيهضروا بزاف راه يقدر يجيكم لي زاف دونك بقاو تسدوا فمكم شي وما تبقاوش ديروا النميمه نديروش النميمه في الناس صافي طلي